يا يسوعي في سجن بيت القربان، يا حبي الفائق، يا عريسي ويا صديقي الإلهي، أنت يا من وحده يعرف كم أحبه، لأنك تقرأ ما في قلبي. شكرا. في الكرمل الفقير، حيث كل شيء يتنفس عطر السماء، أهبك نفسي للأبد. آه يا عريسي، يا خيري الأسمى، يا قربانتي البيضاء، أنت وحدك تعرف كم أحبك. يا يسوع في سر القربان، يا عريسي وحبيبي وحياتي، أحب أن آتي كل مساء أصغي إليك وأحدثك وأراك. لا أتعلق بشيء على الأرض، فيسوع وحده يمكن أن يرضيني، لأنني ما عداه لا أتمسك بشيء. إنه كنزي وخيري الوحيد. بالقرب منه وحده أنا سعيدة. إنه حياتي وحبي، يسوع إله سر القربان، يسوع سندي وحياتي، يسوع الذي تكرم واختارني كي أحب وأعزي وأتألم. لا أتوق إلا إلى أن أعطي حياتي، أن أرد شيئا من الحب العظيم إلى حبيب سر القربان، الذي يستريح في قلبي الضعيف غامرا إياه بكل أفضاله. بالقرب من يسوع القربان أريد أن أقضي حياتي، أستريح بالقرب من قلبه وأحقق على الأرض سعادتي. يا يسوع الإفخارستية، أصغي إلي، أتوسل إليك، منحني في هذا اليوم الجميل فضيلة المحبة الرائعة.